عليكم سي ابراهيم. سيدي رضوان، كي داير اخويا؟ لاباس بخير؟ الله يحفظك ليا. زملائنا الكرام، نتمنى تكونوا بخير. عندي واحد السؤال اخويا ابراهيم، تيسولني الناس بزاف في l'agence موقف immobilier بالنسبة تت proposer على الناس ديما يشريو مساحات صغار في le centre. هادشي تنهضروا في le centre. اشنو هو المؤشر باش تتقيس هاد المساحات الصغار؟ وشحال le taux d'occupation بالنسبة لهاد les studios؟ Occupation rate. لا، اول حاجة تهضروا عليها باش نحددوا هادشي السي رضوان، حنا تنهضروا في الاستثمار، يعني الناس اللي كدير Airbnb، Booking، يعني هادشي علاش ندويو. Oui. الا بغيت دير Airbnb، Booking، يعني هاد small condo موجهين الى الاستثمار. Okay، so باش نكونوا شوية واقعيين، مساحات صغيرة افضل من مساحات كبيره. علاش مساحات صغيره؟ لان الاسعار حاليا، اول حاجة الاسعار ديال العقار ارتفعت بزاف السي رضوان في مراكش، يعني حتى تشوف les régions ولا ب 20000 درهم، دابا كيديز ما بين 25000 درهم و 30000 درهم، l'hivernage 35000 درهم. Donc الاثمنه ارتفعوا. باش غادي تجي تشد واحد الشقة مثلا السي رضوان، شحال هادي كنتي تشد واحد الشقة مثلا نقولوا 15000 درهم ولا 14000 درهم ال mètre carré، تتشدها ب 14000 درهم في ال centre، تضربها في هذيك 50 mètre carré شحال تجي تقريبا؟ Donc غنديرو بلغه الارقام، 14000 درهم مثلا في 14000 درهم في 50 mètre carré كتجي واحد 70 مليون. Okay، حاليا دابا pour l'investissement، حاليا pour l'investissement دابا ولا l'investissement جد جد طالع في الثمن. دابا مثلا 27 mètre carré ولا 78 مليون. Oui. يعني اش الا جيت حنا نقولوا غادي نديروا غير المثال انك تمشي تشري 50 mètre carré، 50 mètre carré، donc غادي دير 50 mètre carré غنديروا غير 25000 درهم، غادي تجي مثلا 125 مليون، 125 مليون. هادشي الا بغيتي شي حاجة في موقع، هادشي الا بغيتي شي حاجة في موقع راه خصك 30000 درهم، غادي تجيب واحد 160 مليون. يعني ستوديو حاجة مطرطقه اللي غادي يخدم لك بواحد ال option. وعلاش انا بهذيك العمارة اللي فيها ستوديوهات واعرين او عندنا الموقع غاديش نمشي نشد واحد 30 mètre carré، 25 mètre carré، 30 mètre carré نشد فيها ثلاثة. انا هذيك 160 مليون غنمشي نشري منها انا جوج، 70 و70 بالتسجيل والتحفيظ. كما تنقولوا ضرب عصفورين بحجر واحد، عصفورين بحجر واحد. وداخل تنقولوا نجعل من الراس راسين، داخلين. داخلين هي هذه، فهمتي؟ يعني تتولي راس المال مدخل منه جوج، راس المال واحد مدخل منه جوج. اسيدي غادي نعطيك معادلة، supposez حنا شريتي هكا باش تشوف le taux d'occupation rate، هما خديتيها كبيرة غادي تعمرها، غادي نديرو حنا ال occupation rate 25 يوم، حيت ال centre ديما شوفوا خير دوان، ال centre عندك 25 يوم، حنا غادي نقولوا 20 يوم، ال centre 20 يوم. Okay، نقولوا occupation 20 يوم، كريتي هذيك الكبيرة ب 80 اورو، ياك؟ 80 ضربتيها في 20 شحال؟ انت 80 في 20 عطاتك 16000 درهم. Okay، حنا سيدي غادي نمشيو عندك جوج صغار كريتيهم اخويا رضوان غير ب 70، 70 في 20 14، ياك؟ Deux fois 28000 درهم. اش جاب 28000 درهم في يعني في 12 شهر، حنا نقولوا في 10 30، يعني تقريبا 30 مليون. اش جاب 30 مليون ل 18 مليون؟ كاين فرق كبير ولا ما فرقش؟ دابا السؤال الثاني اللي غادي ندوزو ليه، هذيك 28 mètre carré ولا 27 متر شحال غادي تهز لنا le nombre ديال les personnes؟ شوف معظم دخل لدينا كاين ChatGPT، سولوا على هذا السؤال بعدا، اما احسن استثمارات الشقق الصغيرة ولا يعني استوديوهات الصغيرة ولا les appartements، غادي يقول لك غايقول لك investis في les studios صغار، لان ال occupation rate طالعه و le taux sur l'investissement يعني ROI طالعه. هذا ال premièrement، هذا first. Second، بغيتي تعرف شكون تيكري بزاف، يعني ال most، يعني الاغلبية الوقت ما تهضركش على 10%، يعني على مدار السنة يا اما شخص يا اما شخصين، يا اما شخصين ومعاهم bébé. Donc غادي تكري يعني deux personnes قاداهم وفايتاهم. وهادشي تنقول لك نقدر ن partager معاك result ديالاش ندير reports في العام. راه دخل ChatGPT تسولو قول ليه شحال من واحد تيكري على مدار السنة في المغرب، راه غادي يعطيك راه هادشي كلشي كاينين les analyses ديالهم الاخوان. رجاء الاخوان، هذه رسالة موجهة لكم، الله يخليكم، الله يرحم الوالدين، بنيو المعلومات على العلم وعلى ال logique وعلى les maths. تيقول لك business in math، business in math. ال business مشروع مبني على ال maths، على لغة الارقام، ما مبنيش على القناعه. وتيقول لك لو اضطر العقل الباطن ان يختار بين المنطق والمشاعر حتما ستفوز المشاعر، لان انت ملي تبغي تشري تشري بالمشاعر. خدم المنطق وغت réaliser les bénéfices كثر. واهم حاجة في هاد les business هو ال cash flow، هو الداخل، شحال تندخل، شحال تنحط، شحال تندخل. ماشي نشريها صغيرة، انا مثلا ساكن على برا، انا لا راجلي قال لي لا خصنا ناخذ وحده كبيره، ولا كيما تيجيو الناس اللي خدامين معايا تيبدا يقول لنا قال لك لا راجلي انا كبيرة بغيت appartement كبيره. OK، يعني حتى انا غادي نجاوبك، حيت راجلك بغا كبيرة ما بغاش بزاف الفلوس. اما الا بغيتي شي حاجة فيها الفلوس وبغيتي تخدم هذا ال business، كما تنشوف الكوار تيجيو عندنا وتيشري وتيبقى فيا الحال، شري مساحات صغيرة، شري داكشي اللي غيخدم ليك، هذاكشي اللي غتدخل منه الفلوس ديال راسين ديال 3 fois. و bien sûr الى على خير دو انت شتي غير الدخل ديال جوج، ما شتيش ان فلوسك تردهم في 5 ans، وما شتيش ان في 5 ans راه عندك النص ديال هذيك 75 مليون تزيد ستوديو الثالث. اما هذيك ديال الكبيرة وبقى تجمع ليا 18 18 يلاه 36 ما تشري لك حتى ما تعطيها حتى avance. هنا فين كاين الدماغ، راه لغة الارقام دائما تصنتوا شي واحد اللي فاهم وحاكم. و bien sûr لا ما عرفتوش الاخوان، دائما تنقول لكم مرحبا بكم عند خوكم الشوك رئيس من موقف immobilier العقار، او السي رضوان، او ال team اللي خدامه موقف immobilier العقار، راه كلها راه اشارتكم، حنا كلنا راه اشارتكم. اللي محتاجين مرحبا بكم، ها النمرة 07 07 76 03 99، ولتحت ال site موقف immobilier، دخلوا تشوفوا المشاريع. اعانكم الله ومرحبا بكم، والله يسهل اموركم. السلام عليكم.